اولينا كنحسبوا لا مع ولادنا ولا مع العباد كاع البطله. الناس لا اله الا الله محمد رسول الله. حيدوا لنا بلاكه وداروا لنا بلاكه ديال ممنوع الوقوف والتوقف. ولو وقفتي تهز بلاصه كيمشي البوليس كيقول لك اسيدي ممنوع التوقف. راه تيجي ديال الاوراق كتعطيه الاوراق كتخلص فلوس ب 3000 ريال. واش هذا الشيء معقول؟ هذا راه قمع عباد الله، هذا راه قمع، راه غير معقول، راه اضطهاد، راه بزاف هذا الشيء. الشيفون ولا شيفون ما بقاش شوفون. هذا الشيء عيب وعار حشومه كاع. صافي سير المشكل اللي عندنا هي البلاكات. دابا الزبون باش نجيبوه في السياره تنقلوا الزبون يعني تيامرك باش توقفوا هنايا، تيكون الزبون هنايا. هاد البلاكه هادي دايرينها هما هنايا، دايرينها ممنوع الوقوف والتوقف. هل يعقل بان غتجيب لواحد الزبون غتجيبو ما غتوقفوش هنا، هو متقل غتوقفوا ليه؟ يعني خصك تضرب بيضه وراه ديتها لسجل الماسه، ديتها ليه باش تنزلو، والزبون تيجي من اللي يجي حتى هنا على رجليه. لا يعقل. يعني هاد البلاكه هادي خصها تحيد ويديروا لنا بلاكه بان مسموح نوقفوا. اما هذيك البلاكه اللي عطاونا في الجهه الاخرى هذيك اخويا حتى الزبون ما تينزل من القطار ما تيبان ليه بان الضوء ما كاينش، الازبال المتراكمه حتى الكليان تيتخلع ما تينزل، تيبان ليه منطقه بان كانت مهجوره سنين واعوام. ماشي بحال هذا الباب هذا اللي هو معروف من زمان. هذه من قبل كانت فرنسا هي اللي بانيه هذا لاكار هذا الزمان. الناس ينزلونا، هاد الناس ينزلونا مولفين تينزلونا. علاش كاين الترام، كاين الطاكسيات، كاين الفنادق، كاين المطاعم. باش الكليان مول الطاكسي يجي ويوقف وينزل الكليان ويجي البوليسي ويحرر ليه مخالفه 150 درهم ولا 250 درهم. لا يعقل. هاد الناس يديروا معنا شي حل، تنطالبوا من السلطات المحليه يديروا معنا شي حل. ابر هادشي حنا ما دويناش. البلايك خصهم يتحيدوا، حنا البلايك خصهم يتحيدوا. حنا ما دويناش على الحاجه اللي مهمه واللي اساسيه. حنا ما دويناش عليها خارج غندوي على قطاع الصحه، التغطيه الصحيه، داك الشيء حنا عينا ما ندوينا باش تخدموا بعدا. يعني راه دابا باش نخدموا اليوم هاد البلاكه هادي راه ما خصهاش. يعني هادشي خاصو يطرد الزبون. هادشي راه ماشي في صالح السائق وماشي في صالح الزبون. كنعانيو مشاكل عائليه مع الناس. كيقول لك لا غتحطني في البلاصه ديال كازا فواياجور، فين غتحطو؟ هذا هو المشكل اللي واقع. كتخرج غير مرة من موريا تقول كنطالبوا يحيدوا لنا البلاكه هذه، يديروا لنا محطه ديالها خاصه كما كانت في المحطه ديال المسافرين، ترجع الاصل ديال الاصل. هذا هو اللي كيطالبوا. شي حاجه اخرى ما باغي غير التغطيه الصحيه، ما باغي حتى شي حاجه لا كريمات لا والو. وعندنا نقطه سوداء بالنسبه للعماله عايش السبع الحي محمدي وبرأسها السيد العامل اللي درنا بلاكه ممنوع في الدور في البوليو. من برنوسي ملي غادي يدور العيد السبع ولا الحي محمدي كتجي بيه واحد الدوره طويله حتى لدوزيام عا باش تدور به، كتزاد عليه السعر تقريبا 6 درهم 7 درهم كتزاد عليه في الكونتور. كيقول لك لا كنجيب 10 درهم وهي محسوبه عليه 16 درهم. كي غيدير هذا السائق وكي غيدير هذا الزبون؟ كنعانيو مشاكل. هذه خاص يشوف الراي العام ويشوف هاد الناس ديال المسؤولين ديال عماله عيد السبع الحي محمدي. نقطه سوداء عيد السبع الحي محمدي. السلام عليكم. حشومه وعار وحشومه. احنا لا ما عندنا لا حق لا قانون، وخا هذه بلاد الحق وبلاد القانون وبلاد الديمقراطيه وحيا سيدنا محمد السادس. وكنتحملكم نتوما مسؤوليه كصحافه باش الراي العام يوصلوا هذا الخبر ويعرف اش كيوقع مع المواطن على الواجهه.